سلام الغاليات على قلبي، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخيرين وعلى خير ان شاء الله. اللي كتشوف la vidéo ديالي لاول مرة ديري اختك واحد like ديك البسمة اللي كاينه تحت من la vidéo، واشتركي في القناة ديك العلامة لتحت حمراء، وفعلي داك الجرس اللي حداها صغيور باش اي فيديو ان شاء الله تحط في القناة يوصلك انت الاولى باذن الله. اليوم ان شاء الله غادي ن partager معكم واحد الموديلات اللي رائعة وغزاله ما شاء الله لكم يا احلى واغلى متتبعات. وهاد الموديلات البنات بقات منهم واحد الكمية اللي محدودة ليكم، درت لكم فيها واحد التخفيض لانه بزاف ديال البنات في الفيديو اللي قبل شافوا هاد الجليبات ما شاء الله كاملين اللي معلقين هنايا. كوثر ورينا هاد الموديلات، واش انت كتبيعي مورانا؟ علاش ما شاركتيش معنا؟ البنات انا كنت غايبة على القناة، ما كنتش كن partager معكم لا فيديوهات لا شي حاجة، ولكن المتتبعات الوفيات اللي كيشريو من عندي سلعه وكياخذوا من عندي جليبات وقفيطنات يعني على طول العام، فهم عارفين الموديلات لانني مدخلاهم واحد le groupe كن partager معاهم، واي حاجة جديدة كنشاركها معكم. والثمن يا البنات اللي غادي يحمقكم، تحطيم الاسعار وتحميق البشر، 229 درهم جلابه العيد اللي كيبيعوها لكم ب 300 درهم 350 درهم، اليوم ان شاء الله 229 درهم عند وورد كاتي. شوفوا يا البنات ما شاء الله هاد الموديلات اللي غن partager معكم البنات 229 درهم، لانه بزاف منكم ما شاء الله بغاو ياخذوا من عندي جليبه. لي كوثر واش درتي جليبات في العيد؟ فانا البنات راني درت جليبات في العيد، ولكن partagé تهم مع البنات اللي ديما كياخذوا من عندي وفي le groupe ديالهم. اللي بغات تواصل معايا مرحبا والف مرحبا، تواصل معايا على هذا الرقم هذا، فتما كن partager معكم كل ما كيخص جليبات، كل ما كيخص الموديلات اللي دائما، لانه البنات انا جلابه عندي على طول العام ماشي غير المناسبات، على طول العام انا كنخدم في الجلابه، في القفطان، في التكشيطه، في اي موديل عجبك ولا اي حاجة بغيتيها مرحبا على الراس والعين. بغيتي نخيطوا لك شي موديل انت في راسك او عندك شي تصويره او عندك اي حاجة، غير صيفطيها لينا وكوني اختي مرتاحة البال. بالنسبة لهذا الموديل هذا 229 درهم البنات، كيف ما كتشوفوا الثوب ديال الكريب وبال quatre fils، هانتوما فيه جوج لوينات، فيه هاد ال orange les tendances وال bleu marine اللي غن partager معكم دابا البنات، راه ما شاء الله هماوي، ثوب غزال البنات كيف ما كتشوفوا، ثوب ديال الكريب واعرة في اللبسه، classe classe classe، والثمن اللي ما يمكنش تلقايه نهائيا في السوق. فانا هاد الثمن هذا برومو ديال العيد ليكم يا احلى واغلى متتبعات، وبنسبة رجوعي ليكم للقناة درت لكم برومو 229 درهم الجلابه ديال بنات الشعب. فهانتوما البنات كيف ما كتشوفوا دابا انا غادي نلبس لكم الموديل الثاني، اللوين الثاني ديال هذا الموديل، واللي بغات اي حاجة ت screen ليا الموديل وتواصل معايا على هذا الرقم هذا اللي كيكون اعلى الشاشة ولا اسفل الشاشة. بالنسبة للوين الثاني البنات كيف ما كتشوفوا، فهانتوما البنات ما شاء الله كلشي قدام عينيكم، شوفوا اللوين وشوفوا الجلابه كيفاش طايحة. هانتوما البنات راه الثوب ديال كريب ديال كوريا، شوفوا la qualité ديال الثوب كيفاش دايرة، مخدومة بال quatre fils ومتقونه يا البنات، كلشي قدام عينيكم. هانتوما شوفوا الخدمة كيفاش متقونه، ماشي داكشي السواقي اللي على بالكم، فما شاء الله يعني خدمة متقونه ب la doublure، كلشي ما شاء الله هو هذاك، يعني جلابه واعرة وبالثمن ديال بنات الشعب اللي هو 229 درهم، والتوصيل داخل كازا وخارج كازا. اللي عجبها اي لوين هاد اللوينات البنات اللي partagé ت معكم، screen ديال الموديل وتواصل معايا على هذا الرقم هذا اللي كتشوف اعلى الشاشة، فراه الكمية جد محدودة البنات. كيف ما كتشوفوا البنات هذا الموديل الثاني، هذا الموديل اللي داير ضجه ضجه. بالنسبة لهذا الموديل البنات كيف ما كتشوفوا فراه هو الثوب ديال الكريب، فيها الطريزه هذا اللي كتشوفوا بحال هكا، راه الخدمة ديالو متقونه وزوينه، وهذا اللوين رائع البنات رائع، كيجي مع السمراء وكيجي حتى مع البيضاء. ها نتوما كلشي قدام عينيكم، هانتوما البنات كلشي خدام عليكم ما شاء الله رائع يا البنات، وكتقدري تطوي لكم او انك تحلية كيف ما كتشوفوا. هانتوما راه طويل لكم يعني ما قصيرش، وكتطوي لكم. بالنسبة للبنات اللي ماشي متحجبات ولا ما كيديروش الفوله، راه تقدري تطوي لكم بهذا الشكل هذا. مرحبا بكم البنات، screen ديال الموديل وصيفطيه ليا على هذا الرقم هذا. فهاد الفيديو غادي يكون سريع باش ن partager معكم غير الموديلات وتشوفوهم، لانكم نتوما اللي بغيتو تشوفوا الموديلات غادي ن partager هم معكم. المهم انا غنلبس لكم ان شاء الله اللوين الثاني ديال هذا الموديل هذا. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا هذا اللوين الثاني، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله البنات، راه ما يمكنش 229 درهم، راه ما يمكنش تاخذ لك هاد الجلابه. راه هاد الجلابه البنات راه كيبيعوها 300 درهم، 300 درهم باش كاينه هاد الجلابه هادي. وانا اختي ما بغيت نربح معكم حتى شي حاجة لانكم غاليات على قلبي، وبمناسبة رجوعي بغيت اختي غير نعطيكم اختي هاد الجلابه، بغيتكم اختي تلبسي اختي. بغيتك اختي تلبسي وتكوني اختي واعرة ما شاء الله اختي، وتباني هكا بالله راهي اختي كتشعلي نهار العيد. شوفي اختي اللوين ما شاء الله، هانت شوفي ما شاء الله، هانت تقدري طوي حتى لكم بهذا الشكل هذا ما شاء الله. هادو البنات انا حمقوني صراحة، انا هادو كنت غنخليهم ليا كاملين اختي ولبسهم. شوفي هاد اللوين ما شاء الله اختي كيفاش كيجي ما شاء الله تبارك الرحمن، راه رائع. والثوب ديال الكريب ها نتوما، وشوفوا الخدمة كيفاش متقونه ما شاء الله. ها نتوما البنات راه كيجي رائع في اللبسه ها نتوما. وبالنسبة la taille XL، double XL حتى 3 XL. ها نتوما البنات الوسوعيه، شوفوا الوسوعيه ما شاء الله، ها نتوما راهم ما شاء الله واعرة. بنات سكريني ليا الموديل وصيفطيه ليا على هذا الرقم هذا، وسارعوا البنات راه الكمية جد محدودة، اللي غتاخذ هي الاولى بالصحة والراحة، بصحتها وراحتها. المهم البنات سارعوا فراه الكمية جد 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 محدودة. غادي نوريكم ان شاء الله اللوين ديال هذا الموديل هذا. المهم البنات كيف ما كتشوفوا هذا هو اللوين الثاني في هذا الموديل هذا. فاش غنقول لكم البنات شي حاجة هماويه la classe اختي، غير 229 درهم، 200 ايه اختي 229 درهم. وهذا الموديل كيتباع ب 300 درهم. فانا اختي بغيت اختي نعطيك الجلابه، بغيتك اختي تلبسي وتباني هكا كتضوي نهار العيد بثمن اللي ما بغيت اختي نربح ما كانت حتى شي حاجة، ما بغيت نربح والو. مرحبا بكم والف مرحبا بكم. ها انتم البنات كيف ما كتشوفوا، ها انتم فما شاء الله زوين واحد الدرجة اللي كبيرة كبيرة كبيرة. وهذا الموديل هذا يلبس ال XL ويلبس حتى double XL، لانه مخزاني، والمخزاني البنات راه كيتلبس عريض وواسع، والكتاف كيكونوا طايحين، الكتاف البنات راه كيوصلوا حتى للدراع هنايا. فاللي عجبتها اي لوين غير تصوروا ليا وصيفطوا لي على هذا الرقم هذا. والموديل الثاني البنات اللي حمقني وسطاني وما يمكنش البنات، ما يمكنش هاد الثمن هذا، راه قلت لكم البنات تحطيم الاسعار وتحميق البشر. هاد الموديل البنات راه كيبيعوه لكم 300 درهم، وانا البنات غنبيعو لكم 229 درهم. هادشي اللي عطا الله لانكم غاليات على القلب ديالي، ما بغيت نربح معكم اختي حتى شي حاجة. المهم البنات هاد الموديل هذا بحال شكل العباية، بحال شكل كيمونو، المهم سميه اللي بغيتي يا اختي، بوليرو، اي حاجة بغيتيها سميها. شوفي ما شاء الله الطريزه اللي كاينه. ها انتم البنات راه بالنسبة للطول راه واصل حتى للساق، حتى لتحت، وفيه واحد الفتيحه في الجناب، راه واصل البنات حتى لتحت. كتلبسيه مع سريوي، تتلبسيه مع شي بوليرو طويل ولا شي حاجة ولا شوميز، المهم اللي بغيتي مع ما بغيتي تلبسيه. فيه الطريزه هنايا وفيه الطريزه البنات حتى في الظهر كيف ما كتشوفوا. ها نتوما طريزه خطيرة، هذه la ceinture ديالو. ها نتوما البنات كما كتشوفوا la ceinture راه حتى هي مطروزه، تقدري ديريه تسدي به بحال هكا، تقدري ديريه bande في الشعر ديالك، المهم اللي بغيتي تخليه غير بحال هكا محلول. فراه ما شاء الله يا البنات كيجي في اللبسه خطير. ثمن البنات 229 درهم، 229 درهم، برومو ديال العيد البنات ليكم يا احلى واغلى متتبعات. المهم غادي نوريكم ان شاء الله اللوين الثاني في هذا الموديل هذا. وهذا البنات كيف ما كتشوفوا اللوين الثاني في هذا الموديل هذا، ما شاء الله vert électrique. انا البنات من عشاق هذا اللون هذا الصراحة، رائع رائع رائع. شوفوا الالوان اللي داخله في الطريزه هذه كيف ما كتشوفوا، والطريزه البنات كيف متقونه. ها نتوما شوفوا ال col، شوفوا الطرزه في الظهر، و 229 درهم، 229 درهم، برومو ديال العيد البنات. وبمناسبة رجوعي لكم للقناة اللي هي قناتكم وورد كاتي، لانكم غاليات على القلب ديالي، بغيتكم اختي كاملين تلبسوا، كاملين اختي تفرحوا في هذا العيد هذا. المهم هاد اللوينات البنات، هاد جوج اللوينات اللي في هاد الموديل هذا كيف ما كتشوفوا، وهذه la ceinture ديال هاد الموديل هذا كيف ما كتشوفوا. هانتوما راه مطروزه حتى هي في الجنب بهذا الشكل هذا. هانتوما المهم البنات ما عليكم غير تصوري ليا الموديل، تسكريني ليا الموديل وتصيفطيه ليا على هذا الرقم هذا اللي كتشوفي على الشاشة. وراه الكمية البنات راها جد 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 محدوده. المهم البنات هذا الموديل هذا تيسطي البنات العشاق ديال العبايات او les kimonos، منهم انا كنحماق البنات على هذا ال style هذا. فما شاء الله البنات خطير خطير خطير. شوفوا الفصاله ديالو كيفاش دايرة، وشوفوا الطريزه كيفاش دايرة. هانتوما البنات راه طايح ما شاء الله، وراه واصل حتى للرجلين، يعني واصل حتى للكعبة. فهانتوما البنات ال style ديالو خطير كيف ما كتشوفوا، تقدري تلبسيه مع اي حاجة لتحت، كيجي هماوي. هانتوما البنات شوفوا الفصاله ديالو كيفاش دايرة، رائع. رائع رائع رائع. هانتوما البنات، والثمن 229 درهم. 229 درهم، 229 درهم البنات. بمناسبة رجوعي ونعاودها لكم لانكم غاليات على القلب ديالي، بارطاجيت معكم هاد الجليلبات اللي مازالين عندي بهاد الثمن هذا. بغيتكم اختي تلبسوا وتفرحوا في هاد العيد هذا لانكم غاليات على القلب ديالي. فكيف ما كتشوفوا البنات، هذا فيه ثلاثة لوينات تقريبا حتى لاربعه. المهم انا غادي نشارك معكم اللوينات اللي فيه، ما شاء الله top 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 top. وهذا البنات اللوين الثاني اللي تيحمق. شوفوا البنات الثوب، ثوب البنات ما شاء الله، ثوب شي حاجة خطيرة خطيره. وشوفوا الطريزه ما شاء الله كيفاش دايره. عرفتي البنات، ما نعاودش لكم، خطير البنات. اللي تيحمقوا على هاد الموديلات اللي بحال هاد الشكل هذا، بحال الشكل ديالي، راه غادي تحماقوا وغادي تسطاو على هاد الموديل هذا. يعني غتبقاو غير لابسينه وغادي تاخدي الالوان كاملة اللي فيه. ها انتم شوفوا ما شاء الله، ها انتم البنات كيفاش داير، شفتوا؟ واعر يا البنات، لوين خطير، والثمن 229 درهم. غير صوري لي اختي الموديل وصيفطيه لي اختي على هذا الرقم هذا اللي كتشوفي الفوق هنايا في الشاشه. وهذا يا البنات اللوين الثاني اللي تيسطي ما شاء الله، تيحمق تيحمق تيحمق. وبصحتكم وراحتكم البنات هذا الثمن، والله الا درتو لكم من القلب الصافي، ما بغيت نربح معكم حتى شي حاجه، فبغيتكم غير تفرحوا في هذا العيد هذا وتفرحوا وتنشطوا. هذا هو الهم ديالي والله يا البنات، لانكم غاليات على قلب ديالي. 229 درهم والتوصيل داخل المغرب وخارج المغرب. مرحبا بكم والف الف مرحبا بكم. هانتوما البنات بالنسبة لهذا الموديل هذا، راه الطريزه كيف ما كتشوفوا، هانتوما شوفوا الطريزه وشوفوا الفصاله ديال هذا الكيمونو كيفاش داير. المهم سميها كيمونو، سميها عبايه، المهم اللي بغيتي، راه واصل حتى لتحت. المهم هانتوما بهذا الشكل هذا راه ما شاء الله هماوي البنات. انا هذا الموديل راه خديت منه كاع الالوان ديالو، راه لانهم واعرين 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 وكيجيو هماويين في اللبسه. المهم البنات كيف ما قلت لكم الثمن 229 درهم. تواصلوا معايا على هذا الرقم هذا، غير صوري لي الموديل وصيفطيه لي على هذا الرقم هذا، ومرحبا بكم والف الف مرحبا بكم. وهذا يا البنات الموديل الثاني اللي ما شاء الله خطير. شوفوا يا البنات الجويبات ديالو كيف ما كتشوفوا. هذا الموديل البنات راه واصل تحت من الركبة، يعني وسط الساق. شوفوا الجويبات ديالو البنات، الطريزه اللي فيه كيفاش دايرة، هانتوما شوفوا راه ما شاء الله خطير خطير. المهم البنات انا هذا هو ال style ديالي اللي كنلبس انا عادة. هانتوما يعني كنحماق انا على هاد les kimonos، عبايات كيمونو بهذا الشكل هذا، فانا كنحماق عليه، كيجوني مريحين في اللبسه وزوينين البنات. هانتوما شفتوا خطير يا البنات. هانتوما هذا البنات الثمن ديالو 229 درهم. تنكونوا البنات وصلنا لاخر مرحلة. اللي عجبتها اي موديل من هاد الموديلات هادو غير تسكريني ليا الصورة ديال الجليليبه وتصيفط لي على هذا الرقم هذا. البنات راه الكمية جد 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 محدوده، سارعوا سارعوا، اللي سارعت هي الاولى بالصحة والراحة ديالها. توصيل داخل المغرب وخارج المغرب. ما سخيتش بكم البنات، غادي نقول لكم عيد مبارك سعيد ان شاء الله، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر يا ربي. فهاد الموديلات البنات انا بغيتكم غير تفرحوا فيهم وتفرحوا وتنشطوا، لانه هاد الثمن ما يمكنش تلقيه في شي بلاصة اخرى من غير قناة، من غير عند وورد كاتي. مرحبا بكم والف مرحبا بكم، وغادي نقول لكم ان شاء الله في الفيديو الجاي.